وسهلا بكم مجددا. نرجع هسه هنا نشرحها على الكمبيوتر. طبعا على الكمبيوتر يسوى 10 موبايلات وايفون طبعا واخر اصدار حاسبة تسواهن. المهم نرجع نجي نفتح المتصفح، وهاي عندنا الواجهة مالته. طبعا انت هنا عندك مال المدرسة مالتك، يعني على برنامج كلاس روم. عندك هنا هذني قلنا عليهن المربعات، وهو هذا هياته البرنامج او التطبيق اللي من عنده تقدر ترفعهن وتشاركهن الصور، فيديوهات، ملفات، اي شيء. هذني زين، يعني هذا كلش مفيد وكلش مهم بالنسبة لكلاس روم، على مود تشارك به وترفع الملفات مثل المستندات، مثل عروض تقديمية، فولدر، حافظة، اي شيء يعني عندك تقدر عليه. زين، تقدر هنا مثلا تفتح صفحة جديدة على جوجل. طبعا انت حتى لو ما عندك تطبيق تقدر تفتح جوجل وتضغط هنا، عندك نفس المربعات يجيك هذا الدرايف، واسمه بالحاسبة تلقي مثلا جوجل درايف، او يعني مختصر مالته كاتبين عليه درايف. تضغط عليه تفتح عندك الصفحة. اذا تريد بالموبايل يعني عن طريق الجوجل تفتحها، او تطبيق قبل انت منزله، هو اصلا هو منزل بالموبايل يعني موجود. نجي نفتح هاي الصفحة الواجهة. زين، نجي اول شيء هنا مثلا انشاء شو تريد؟ مجلد، زين، يعني حافظة مثل هاي. زين، تحميل ملف مثل هذا الملف تحمله. تحميل همنا مجلد يعني نفس هذني. زين، تحميل مستند من جوجل، تحميل جدول يعني عروض تقديمية، هذني من جوجل. هسه بعدين راح نجي عليهن شلون نسوي هنا. طبعا هذا هو الشيء المهم والحلو كلش، بأن حتى لو ما عندك انت منصب الاوفيس ومجموعة اوفيس مثل الوورد، الاكسل، باوربوينت، هاي هذني كلهن انت من جوجل هو ينطيك اياهن لما تحمل وتنصب. زين، لا تحمل اوفيس ومجموعته ولا هذا، من هذني قبل تقدر تزين وتعطيك المزيد همينه من المستندات، يعني اي مستند انت تقدر تشتغل عليه. اوكي نجي هسه هنا مثلا انشاء مجلد، اسميه رقم 1، يعني اسميه انت براحتك شو تريد تسميه سميه. انطيه انشاء. زين، اجاني المستند او المجلد 1. طبعا هنا مسميه رقم 1، هذا عوفنا ما علينا بيه. زين، تريد هنا اعادة تسميته مثل ما قلنا فتحه وهذني، وبعدين هاي انا راح انطيه حذف على مود لا شوي ندوخ. هذا عندنا المستند رقم 1، نفتحه. هسه موجود فارغ. طبعا الميزة اللخة الحلوة تقدر بهذا المستند رقم 1 تقدر تضيف همنا مجلد، او تقدر تضيف مثلا ملف، يعني بداخله مجلد داخل مجلد داخل مجلد. زين، وتضيف الملفات، يعني تقسم انت براحتك. زين، للتنويه طبعا شوفوا هنا عندي المساحة المستخدمة هي ايش قد؟ 1.1 جيجا بايت. زين، منطيني ايش قد هو الافتراضي؟ قلنا هناك بالموبايل 1 وهنا منطيني 15. زين، اذا اريد اشتري شراء راح ينطيني هنا شوف 100 ب2000 وكسور، يعني 2000 ونص نقول، يعني 100 جيجا. تيرا يعني 1000 جيجا منطيني اياها ب 11800 وكسور، يعني نقول 12000. زين، هاي اذا تريد تشتري. اوكي نجي هسه نرجع مرة اللخة، انشاء او تحميل ملف. زين، تحمله من الموبايل عندك او من الحاسبة، تضغط عليه راح يجيك هنا يقول لك مثلا حمل اي شيء. احنا نجي نختار مثلا صورة، اختار اي صورة. هنا يبدي يحمل لنا الصورة، هاي الصورة. زين، اضغط عليها. هنا عندك الخيارات، هسه راح نجيهن وحدة وحدة.
اللي على الصورة. هنا تقدر تفتح الصورة وتشوفها. هنا تريد طباعة، تريد تحملها يعني تنزلها مرة اللوخ تنزيل. زين. هنا عندك اختيارات المشاركة. زين. إعادة تسمية، تسميها نقل إلى، هذني كلهن شفناهن بالموبايل، وهسه هم راح نرجع لهن من ناية. قلنا هنا الحصول على رابط، يعني تاخذها برابط. هنا اريد اشاركها، اضغط عليها مشاركة اللي قلناها بالموبايل هم نفس الشيء. هنا تكتب الاسم، اسمه يعني، او البريد الالكتروني. انا مثلا اريد ادزها، طبعا هاي ادزها شنو اشخصهم يعني ناس، يعني مو عامة، انطيها لكم واحد. مثلا اكتب ايميله. زين. هذا الايميل مالته ضفته. زين. اكتب مثلا الاخ اي شيء، عندي ايميله. زين. هذا مثلا ايميل الاخ. زين. وهكذا اشخصهم هذا وادز لهم اياه، اعطيهم اياه ارسال. زين. او هنا عندك التعديل، التعليق، العروض، يعني هذني انت تقدر تشوفهن. زين. هنا اعدادات يعني متقدمه، هذني بعدين انت تقدر تقلبهن وتشوفهن، لان شغله تطول مال الفيديو. هسه الغي المارده، يعني هذني الغيهن، انطي تم شوفها. عندك هنا قلنا برابط. زين. انا قبل بس اضغط عليه يقول لي تم نسخ الرابط، نسخت الرابط. وين اريد اروح على الفيسبوك، اريد اروح مثلا على اي مواقع تواصل اجتماعي. انا مثلا اروح على تويتر. زين. لان الفيس شوي ثقيل عندي. اضغط تغريده، وهنا انطي لصق، وهذا هو الرابط مالته. زين. وانطي تغريده. زين. ها طلعت عندي هنا الصورة، يعني تاخذ الرابط مباشرة قبل. عندك هنا معاينة شفناها، او تضغط عليها مرتين تعاينها. زين. قبل ما تنزله. وهنا عندك حذف، ازالة. وهنا عندك باستخدام شنو، شو تريده، مستند. هذني هسه بعدين راح نجيهن. عندك هنا تريد على نفس الموقع مالتك على درايف، تريد هنا تنقلها مثلا من الحافظة رقم 1 انقلها إلى حافظة رقم 2 أو 3. هنا إعادة تسمية، نسميها من عندنا وسميناها رقم 1. هنا عرض التفاصيل، أضغط عليها، تطلع هنا اسمها للصورة. زين. عندك هنا مال من الصورة مالتي، يعني الصورة حجمها، المساحة اللي ماخذتها شقد. زين. عندك الموقع مالتها بوين بيها حافظة رقم 1، المالك اني المالكها يعني. تم التعديل عليها ساعة بيش، يعني غيرت عليها الاسم. تم فتحها ساعة بيش، يعني هذني تم الانشاء. اضافة وصف، اريد اكتب وصف يعني اوصفها. هنا النشاط تيجي عليها، شاركتها شو وقت شاركتها. زين. وهنا حملتها، يعني هذني التفاصيل مالتها. رد نرجع هنا. عندك هنا تخليها نجمة، يعني تميزها بنجمة من المفضلات. عندك هنا قلنا إعادة تسمية، هنا عندنا تفاصيلها، هنا نسخها. زين. هنا إنشاء نسخة ثانية. زين. إبلاغ عن إساءة، ما بيها إساءة. زين. عندك هنا تنزيلها. ماشي ماشي. نرجع على ملفاتي اللي هن هنايا ملفاتي، يعني كل الملفات هنا تم مشاركتها. زين. شنو هن يعني معي. هنا الأخيرات شنو سويناه بالأخير. هنا المميزات، إذا عندك وحدة حاط لها نجمة طلعها عندك مميزات. وهنا عندك المهملات، يعني الماسحهن. زين. هاي هسه مسحناها رقم 1 موجودة، يعني أقدر أضغط عليها. زين. أقدر أرجعها. زين. استعادة، أخاف حذفتها يعني ما تروح. زين. أو تحذفها نهائيا. من تحذفها نهائيا يعني بعد ما تقدر ترجعها. هاي معروفة مثل بالحاسبة أي شيء. زين. من تحذف الشيء يعني
هسه مثلا اني هذني حاذفها هنايا حذفتهن، يعني هسه والله رجع هاي مثلا عندي هاي هسه الصورة، اضغط عليها وانطيها ديليت، انمسحت. بس وين راحت؟ فسلت المهملات بقت عندي هنايا. من اضغط عليها مرة اللخة يعني واسوي لها ديليت، هاي بعد نهائيا انمسحت، راحت نهائيا. زين، راحت نهائيا. هسه شوفها هنا راح تروح نهائيا. هاي بعد ما اقدر استعيدهن، يعني بعد ما اقدر ارجعهن. هسه عندنا مثلا هذا المستند الاكسل، نريد نفتحه يعني. زين، نضغط عليه مثلا وناخذ مثلا مثل ما قلنا الرابط. زين، نفتح صفحة جديدة ونفتحها على المتصفح، ونقدر هنا هسه نعدل بيه. ومثل ما قلنا يعني هاي المعادلات يعني تضربهن. زين، او عندك شنو، تجي هنا قلنا مثلا على مجلد وتروح على مستندات اللي هنا هذني، اي مستند تريد. احنا اكثر شيء نستعمل الاكسل على مود مال درجات، نعدل عليه ونسوي عليه. يفتح لك هنا بالمتصفح اكسل، ومثل ما قلنا ما يحتاج تنزل اوفيس وجماعته الحزمه مالته. وتجي هنا تكتب اي شيء يعني. زين، تريد هنا درجات، هنا اي درجات يعني. وقلنا مثل ما بالجزء الاول او الثاني، تيجي هنا تضغط على ملف، وهنا تنطي تنزيل، وتريد تنزله بالحاسوب مالتك او بالموبايل مالتك اي صيغه. واحنا قلنا على دائما على اكسل يعني نستفاد من عنده على مود نعدل عليه، نقدر نسوي ورا ما تكمل يعني. زين، وراها تطلع. طبعا هو هذا راح اول ما تطلع راح ينحفظ هو عندك اصلا. زين، ينزل عندك يعني تقريبا هنا هذني كل الاشياء. وهنا مثلا مال باوربوينت، طبعا انا اول مره افتحها، راح نشوفه شو يطلع عندنا. هاي مال باوربوينت الصفحات الجديده يعني، وتكتب بيهن. زين، شلون الموجود عندك بالبرنامج مال باوربوينت ويا الاوفيس نفسهن يعني، تقدر تشتغل عليهم. وهذا نفسه مال العروض انا مسويه قبل. نفتح هاي الحافظة، هذا الجدول نضغط عليه. لأن شرحناهم كلهن. هنا نسوي متاح انترنت أو تريد تلغي، هاي هنا إتاحة الملف واحد بالانترنت يعني بلا انترنت، هنا تغلقه. يعني هذا كل شيء موجود به. وهنا بعد اكو يعني هاي تريد شبكة، تريد قلنا تريد تسوي هاي شبكة يعني تصفيتها ترتيبها. وهنا الاعدادات مالته، تريد تنزله على جهاز الكمبيوتر يعني بدون متصفح، تريد تنزل هذا البرنامج زين الدرايف يعني على الحاسبة كأنه شلون تطبيق تريد تكمل عليه. وهاي الاعدادات مالته قلنا هاي المتاحة يعني تريد تشتريه. زين، هنا تحويله الملفات، تحميلها تنسيقاتها على جوجل يعني واللغة. زين، الاعدادات كلهن هذني. وهنا الاستشعارات، وهنا إدارة التطبيقات. زين، اللي تريد تاخذهن.
وعندك هنا مثل ما قلنا يعني تفتحها معاينة مثلا للصورة تقدر تشوفها زين. وعندك هنا مثلا هذا الجدول مال الاكسل هم معاينة تقدر تعاينه تشوفه. هذا هو يعني انا مسويه صغير. او تقدر تضغط عليه وتجي هنا فتح باستخدام الاكسل يعني على جوجل مثل ما شفناه. وعندك هنا هاي لأن صورة تقدر فتح باستخدام عدة شغلات زين. تقدر هنا تطبيقات على جهاز الكمبيوتر إذا تضغط عليها راح يقول لك تريد تنزل هذا التطبيق زين اللي هو هنا هذا تقدر تنزله. يعني تقريبا هذا أهم أشياء البي. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة بالضغط على سبسكرايب، ولكي يصلك كل ما هو جديد يرجى الضغط على هذه الأيقونة المهمة، ثم الضغط داخل المربع لإرسال جميع الاستشعارات بشأن هذه القناة، ثم الضغط على حفظ، وأيضا بدعمك وتشجيعك لنا بالضغط على لايك ومشاركة الفيديو عبر مواقع التواصل الاجتماعي، والدال على الخير كفاعله. وأخيرا للاستفسار عن الموضوع اترك تعليق هنا لكي يصلك الرد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.